تراب اصبحوا مشيع. شاعرنا الكبير، شكرا لك، شكرا على هاي احاسيسك، شكرا على كلماتك الرائعه. يمنا ولازم ندور يا الحب كأن احساس اهل البيت، اذا عباس ماكو عراقنا يشور. ولا تقول لي، لا تقول لي عراقي مات بالتفخيخ، على هذا الحكي. الارهاب يتطور ومتربصة الدول رادوك بس تضيع. هسه الشغلة يمنا ولازم ندور يا الحب كأن احساس اهل البيت، اذا عباس ماكو عراقنا يشور. ولا تقول لي، لا تقول لي عراقي مات بالتفخيخ، على هذا الحكي الارهابي يتطور. بس خلينا ندفن والعراق بخير. ظلموا وجوهنا بس فيهم تنور. وحين حاورني العراق وقال من انت، قلت له انا ابن الرصاص الخنق ظهر القاع، انا ابن الشلب والذي سواها، انا ابن الرماد الباع ذمة الشيخ، لروحه مو رخيصه ولكم انطاها، ابن الموصلاني ابن داح الباب، ابن عثمان انا الحيا بمكفاها، ابن السنه لكن المسيح اخوان، اصلوا بالكنيسه الفاتحه اقراها، انا الحشد كله كنت قائد جيش، اقاوم بندقيه واشرب دماها، فيلم سبايكر دقيته بالنافوخ، وحق اول قصيبه مني وانثاها، لك ما راضى حياه عثمان ما دلاك، نفط البصره ما دفاك بشتاها، شمرتني شمرتني بغومة التهجير يا ملهوم، ترى داعش دعاية وانت خلاها، انا ابن الوالدة الصاحت ورا التابوت، عافية ابني، عافية ابني دخلت وقام سواها، عافية ابني، عافية ابني طلع للموت ما مجبور، هاي الرادة وهاي تمناها رماداي. البقى مني البعد مني رماداي، مثل مذبوح يتشافى رماد تراب اصبحوا مسيح. شاعرنا الكبير، شكرا لك، شكرا على هاي احاسيسك، شكرا على كلماتك الرائعه.